كلشي الدرب عندي كيتجمع. كيفاش انت عندك Mortal Kombat؟ كان عندي un jeu ديال Mortal Kombat، الناس كتشوفوا شي حاجة رائعة بزاف بزاف، عمري ما ننساها في حياتي. صعيب هذا. السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم معايا، معكم عبد المطلب un ancien rétro gamers. مرحبا بكم معايا في ال gaming room ديالي. كيف ما كتشوفوا انا مهتم بكل حاجة هي vintage، وخصوصا بالالعاب الالكترونية. فكما كتلاحظوا معايا هنا بديت بجمع الالعاب الالكترونية، وخصوصا les cartouches، cartouche ديال Super Nintendo، les CD ديال ال PlayStation 1. السبب ديالي في هاد انني عزيز عليا يعني les trucs électroniques vintage، جوج اسباب، منهم ماكانا و calculatrice. كان الوالد عندي فسرت لي واحد ال calculatrice اللي فعلا كانت عزيزه عليه، فحطوها في المجر ديالو، قال لي عندك تقرب لها. مشيت هزيت لها واحد le truc اللي كيتسمى الكوارز من المكانه، ركبته في ال calculatrice، دارت marche. ومن تما بدات الرحلة ديالي مع l'électronique. الابتدائي، يعني مازال في الثاني ولا الثالث، كانت مفاجاة ليا ان الوالد يشري لنا بحال هذا ال télé-jeu ال Game & Watch Nintendo. يعني في الثمانينات كانت يا اما القراية، التلفزيون كتبدا من 6 حتى ل 11 ونص تسالي، وانت عندك quelque chose qui te tient في الدار، يعني غتمشي يتخرج من القراية جاي فرحان ليها باش تقصر. اما مسالة كيفاش بديت كنجمع يعني هاد la collection ديال les jeux rétro، البداية كانت 2004 2005، بديت كنجمع ال Super Nintendo، ال Mega Drive، ال Saturn، ال Play 1. كانوا des consoles في ديك الوقيته موجودين. علاش؟ لان جات المرحلة الثالثة يعني من الالعاب، يعني كاع الناس اللي كان عندهم هاد les consoles في درب غلف ولا في المحلات وشي حاجة كلهم حيدوهم وجابوا هاد les consoles الجداد. كان مثلا ال Game Boy تقدر تلقاه ب 50 درهم، قل من 50 درهم، وخوك استغل هاد الفرصة وجمع هاد ال collection. يعني الحمد لله الاغلبية ديال الحوايج هنايا يعني دبرت عليهم بواحد الثمن يعني رخيص بزاف. ال console المفضل عندي هما في الحقيقة جوج ديال les consoles ما نقدرش نفرق بيناتهم، Game Boy classique و la Sega Game Gear. اول jeu تعرفت عليه في ال Game Boy كان Ninja Shadow Warrior، malheureusement noir et blanc، ولكن ديك الوقيته ما كانش كيبان لك الفرق. علاش؟ لان عندك un jeu ديال les stages في الدار ديالك، هاد ال jeu ماديا ما فيش صلاح، كاين l'émulateur، كاين شي حاجة، ولكن ملي كنشدو كيردني لذاك الوقيته ديال الطفوله، الوقيته ديال الصغر اللي كنت فيها فرحان بوسائل قليله. الفرق ما بين الالعاب ديال البارح، يعني ديال ال vintage، الالعاب ديال اليوم، الناس اللي عاشوا الفترة ديال التسعينات من 90 حتى ل 2000 عاشوا la révolution électronique، من ال huit bits، من الكاروات وليتي كتشوف 16 bits، من 16 bits شي 32 bits مع ال Play، يعني اللي كان شيء خرافي في 94 اللي خرج، وحنا ما بان عندنا كنا كنقول ليها سوني في 96. هاد les consoles اللي خرجوا جداد باش يولوا vintage اقل حاجة اقل خصهم واحد 20، وباش يتامورتا هاد ال matériel خاصو واحد الوقت كبير كبير بزاف الصراحة.